بالنسبة للسعر يكون 1,250,000. هذه الغرفة نجارة عراقية 100%، متوفرة حاليا داخل شركة التحفة للأثاث العراقي. الوجه يكون MDF 10 ملم، الداخل صاج زبرة معاكس 3 ملم، الظهر چرچوبة شد براغي، والقاعدة بلوك صاج 14 ملم. هذا الموديل متوفر حاليا داخل شركة التحفة للأثاث العراقي. طبعا الأصباغ تكون من ضمن الدرجة الأولى ومن ضمن الأصباغ البوية. طبعا أكثر من لون وأكثر من موديل متوفر. اي سؤال، اي استفسار، مراسلة الصفحة او اتصال على الرقم اللي موجود بالفيديو. طبعا متوفر خدمة استبدال القديم بالجديد، يعني اذا عندك غرفة قديمة منهارة تعبانة صار لها فد 10 سنوات عندك، نقدر نبدلها لك بالجديد مع الاتفاق على الفرق. ما عليك سوى ارسال غرفتك واتساب وارسال الموديل اللي تريده ايضا واتساب. عنواننا بغداد، حسينية المعامل، متوفر توصيل وشد الى جميع محافظات العراق. طبعا توصيل وشد بكروه حسب بعد المكان. راسلنا واتساب وارسل غرفتك وان شاء الله نتفق على الفرق. تحياتنا لكم شركة التحفة.